اهلا بيكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده زي ما حضراتكم شايفين جايب لكم فكره تحفه ومش مكلفه قوي، بديل الرخام بس من غير بديل الخشب التقليدي. هيتعمل بطريقه سهله جدا، ممكن اي حد ينفذها وبتكلفه اقل من بديل الخشب، لان لما بتجيب بديل خشب وبديل رخام الموضوع بيبقى مكلف جدا، ومع ارتفاع الاسعار الفتره دي الموضوع بيبقى اوفر. فانا جايب لك فكره تعمل بديل رخام وجنبه ستيل وشكله هيبقى تحفة جدا وبتكلفة أقل. تعال نشوف الحائط ده هيركب ازاي والتكلفة كام بالظبط. تابع الفيديو للآخر وإن شاء الله يعجبك. أول حاجة طبعا باخد المقاسات على الحائط، وببدأ أخد المقاسات بتاعة الحائط على بديل الرخام. المقاس بتاع الحائط باخده على بديل الرخام وبعلمه، وببدأ أفصل الزيادات زي ما حضرتك شايف. بالقطر بعدي مرة وأعدي مرة تاني لحد ما بفصل الطبقة الخارجية لبديل الرخام، بحيث ان انا احط اي حاجة مرتفعة وادوس عليها زي ما حضرتك شايف كده بتفصل الجزء اللي احنا مش محتاجينه. وببدأ اعمل زي بروفا كده على الجزء اللي انا قطعته او المقاس، ولما بيبقى مظبوط تمام لو في حاجة بظبطها. زي ما حضراتكم شايفين انا مخطط مكان الستيل التلاتة سنتي ومكان بديل الرخام. طبعا الحائط دوت لو حطينا اللوحين هيبقى كتير، مش هنلاقي مكان للستيل، فانا شلت اجزاء بحيث ان انا اخلي 30 سنتي يمين و30 سنتي شمال من بديل من الحائط. فانا محتاج اشيل 11 سنتي من كل لوح بديل الرخام عشان يدينا 30 سنتي، وابدا اشتغل احط الشرايح بتاعتي الستيل تبقى شكلها متناسق وشكلها زي ما حضراتكم هتشوفوا. ببدا افصل الجزء الجانبي زي ما حضراتكم شايفين الزياده بالطريقه اللي حضرتك شايفها بالقطر، بعدي كذا مره بفصل وش بديل الرخام بتاع حوالي النص ال3 مللي بتوع بديل الرخام، وبعد كده بقطعها بالطريقة اللي حضراتكم شايفين. وبجيب الصاروخ بعدي حرف الصاروخ بطريقة بسيطة كده بحيث اللي هو يساوي لي القطعة اللي أنا عملتها عشان لو في حاجة مش متظبطة. بعد كده بلزق علبة الكهرباء وبحط سيليكون بحيث ان هي تطبع لي في الظهر مقاس علبة الكهرباء. انا كده كده مخطط على الحائط وبحط اللوح مكانه، فبيدينا الطبعة زي ما حضراتكم شايفين كده، ولا اخد مقاسات ولا اتعب نفسي. وبالصاروخ بعمل الداخلي بتاعها، مش بعمل الخارجي، انا بعمل الداخلي وبعد كده لما احب اوسعها وبعد ما اركب مفيش مشكلة بالصاروخ اوسع احسن ما العلبة تبقى واسعة مني وتبقى شكلها مش ظريف. براجع على المقاس وببدأ احط سيليكون عظم. السيليكون العظم التركي ما يكونش صيني، لان التركي حاجة محترمة، الصيني بيبقى مش احسن حاجة. ببدأ اوزع زجزاج بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. السيليكون عظم ب100 جنيه، الحائط ده هياخد 4 سيليكون عظم ب400 جنيه. باجي بقى في الطروف زي ما حضرتك شايف بعدي باخد كل الاطرف عشان يبقى ماسك مفيش حاجة ما تبقاش ماسكة في الطروف. بثبت اللوح مكان التخطيط اللي انا عامله على الحائط بتاعي على نفس الخطوط عشان انا ابقى شغال مظبوط واللوح التاني يجي في مكانه والدنيا تبقى كويسة في الشكل العام والمقاسات تبقى مظبوطة معايا. ببدأ اثبت اللوح، ولو في حاجة حاسس ان هي فكة من الحروف ببدأ اديها سيليكون، وبثبت اللوح بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، وبحط اللزق على اللطرف لحد ما السيليكون ينشف. وبجيب اللوح التاني بنفس الطريقة. طبعا يعني لو انتوا اتنين شغالين ماشي، لو انتوا تلاتة بحيث ان انت تضم اللوح على قد ما تقدر اول ما انت بتحطه على الحيط عشان السيليكون بيبدأ يشد. فانت بتستغل والسيليكون طري بتبدأ تثبت وتضم اللوحين على بعض بحيث الفاصل ما يبقاش باين اوي يعني. كل ما بتضم الالواح لبعضها بتبقى شكلها في الفينش بتبقى اشيك. بعد كده باخد مقاس الستيل. طبعا الستيل ده 3 متر، لان الحائط عندي ارتفاعه حوالي 2 متر 65 او 2 متر 60. فانا
مش الطبيعي بتاع الستيل 244. طبعا بحط السيليكون بطريقة زجزاج زي ما حضرتك شفت. فالطبيعي بتاع الستيل 244، فانا لو جبت 244 هعمل وصلات، فانا جايب شريحة 3 متر بحيث اللي هي تبقى قطعة واحدة، وهي لو سألت عليها موجودة متوفرة في السوق هتلاقيها في حدود 50 جنيه. ببدأ أحط السيليكون في ظهر الستيل وأثبت التلات شرايح. طبعا احنا حطينا الستيل يمين وشمال. في ناس لو عندها نفس الجنب وعايزة تكمل فوق الباب، دي بترجع بقى لصاحب المكان هو قابل ايه. بس انت عشان هتحط شاشة، وممكن في ناس بتبقى شايفة اللي هو هيبقى كتير، اللي احنا لو كملنا فوق الباب هتبقى الدنيا كتير شوية. ببدأ بعد ما السيليكون يعضم وينشف بجيب المعجون، وببدأ أعمل الستيل دفن زي ما حضرتك شايف. ببدأ أمعجن بحيث إن أنا أسويه بالحائط. طبعا بدي سكينة معجون وبسيبها يعني 3 أو 4 ساعات عشان تنشف كويس، وبعد كده ببدأ أدي السكينة التانية عليها. وطبعا السكينة الأولى لازم تدي سكينة مليانة عشان تبدأ تساوي الستيل بالحائط أو تدفنه بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وبعد ما بينشف المعجون بجيب معجونة بلونها عشان تبقى فيها فرق، وبعد كده ببدأ أسحب سكينة تاني. طبعا انت بتاخد السكينتين طول، لأن الغاطس طولي في الستيل، يعني مش تاخد الطبيعي اللي هو بتاخد سكينة طول وسكينة عرض، لا السكينتين بتاخدهم طول عشان تعوض الغاطس بتاع الستيل زي ما حضرتك شايف كده. السكينة التانية دي بتخلي الستيل سوى الحائط تقريبا بالظبط. وبعد ما بينشف كويس ببدأ أصنفر الحائط بصنفرة 180. لوح بديل الرخام دوت ب800 جنيه، اللوحين 1600. 1600 واحنا جايبين الستيل 6 ب300 جنيه، والسيليكون 4 ب400 جنيه. ببدأ أصنفر كويس، وبعد كده بجيب بلاستيك مط، ببدأ أدهن الجزء اللي احنا هنعمله. وطبعا يعني احنا شغالين بلون كافيه علشان الريسبشن اللي احنا فيه كله بيجات، والابواب على اسطر بني. فطبعا اللون الكافيه هو اللي هيبقى مناسب. لكن لو انت عندك بقية الريسبشن لون جري، طبعا هتعمل الستيل فضي، وهتعمل الجزء القطيفة اللي احنا هنعمله دوت هتعمله جري غامق او فاتح يمشي مع البديل الرخام. ببدأ ادي وش قطيفة بعد ما عملت البطانة والبطانة نشفت، بدي بعدها وش قطيفة خفيف، وببدأ ادي وش تاني واقطع القطيفة او اعمل تأثير القطيفة. طبعا الوش يعني اول حاجة عملناها البطانة مط، وبعد كده وش قطيفة خفيف، وبعد كده دلوقتي ببدأ ادي قطيفة تقيل، خامة تقيلة مش مخفوفة، وببدأ بالمالك اعمل التأثير بتاع القطيفة زي ما حضرتك شايف كده. طبعا التأثير ده افضل حاجة اللي انت تخلص وبعد كده ترجع زي ما حضراتكم شايفين كده، تبدأ تعيد على التأثيرات تاني بحيث انها تبقى متناسقة وشكل واحد. ممكن تكون مش واضحة من الإضاءة بس هي توضح دلوقتي بعد ما اخلص. زي ما حضراتكم شايفين كده برجع بالمالك اكتر من مرة بحيث ان انا اخلي التأثيرات زي ما حضرتك شفت كده كلها سوا واحد وشكل واحد. بعد كده ببدأ اشيل الستيكر من على الستيل. طبعا الشكل بيبدأ يظهر. طبعا احنا في الجنب ده مخلين جزء اكبر في الاخر عشان الستارة، مكان الستارة اول ما يتحط ما ياخدش جزء كبير من الستيل يعني، فاحنا سايبين له جزء عاملين حسابه. وبعد كده ببدأ افنش الحائط. وانا بفنش الحائط هقول لك الحائط ده اتكلف قد ايه.
طبعا 1600 بديل الرخام، 300 الستيل، 400 السيليكون العظم. يبقى الحائط ده الخامات بتاعته ب2300. طبعا يعني كان الشقة بتتعمل دهانات، فكان في قطيفة، فطبعا خدنا حوالي يعني نص كيلو أو كيلو قطيفة عملنا بيه. فأنت الخامات بديل الرخام والستيل والسيليكون اللي قدام حضرتك دي هتتكلف 2300 جنيه. يعني انت هتجيب للحائط ده خامات 2300. بالنسبة للتركيب أو المصنعية دي الأفضل اللي يحددها اللي هيركب، كل واحد حسب شطارته وحسب نظافة إيده، عشان ما أقولش سعر يبقى على كله. فهو كل واحد الأفضل هو اللي يحدد الشغل اللي هيعمله ويحدد مصنعيته أو التركيب بكام. لكن أنا عرفتك كده تقريبا كل التفاصيل. لو أنا نسيت حاجة حطها لي في كومنت وأنا برد على كل الناس. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو أنت مش مشترك في القناة شرفنا واشترك في القناة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.